السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو كيفاش كندوزو ان باريناج ولا باريناج نوفو كليون ولا باريناج ديال ان اف بي او. بداية كنديرو foreverliving.fr. غتخرج لينا هاد لاباج هادي، كنكليكيو على ماي فوريفر اللي هنايا ماي فوريفر. من بعد كيعطينا النيميرو د اف بي او ولا مود باس. النيميرو د اف بي او ديالنا الا ما كانش عندنا المود باس كنقدروا نعيطوا للسياج وكنحصلوا على المود باس. يكفي اننا نعطيو لو نيميرو ديال الاف بي او ديالنا للسيده اللي كاينه في سيبور تكنيك، وغادي تعطينا لو مود باس سور بلاص. غندخلو هنايا لو مود باس ونكليكيو على اسباس اف بي او. كندخلو لو سيت فوريفر ليفين وكندخلو لاباج بيرسونيل ديالنا ولا لو كونت بيرسونيل ديالنا. عندنا فيه بزاف ديال الامور، عندنا طابلو دو بور، عندنا كوموند بوتيك اون لين، عندنا بزاف ديال الامور. اللي غيهمنا دابا هو لو باريناج. اول حاجه كندير جو بارين، كنكليكي على جو بارين. جو بارين اوتوماتيكمون كتعطيني هاد لاباج هادي. و فيفيفو اولا كندخلو كنشوفو اش من مدينه ولا اش من دوله كيعيش فيها هاد السيد هذا اللي باغي نديرو له ان باريناج هاد نوفو كليون. كنبداو كنديرو مثلا ماروك بيان سور الا غيكون في المغرب، الا كان في الجيري ولا في تونيزي ولا في اي دوله محسوبه على النطاق ديال فرنسا كنكليكيو عليها. بالنسبه للماروك كنكليكيو على ماروك كنديرو فاليدي. من بعد كيعطيونا لاباج الثانيه جو مي لونس. هنايا لو باران هو انت اللي كدير لو باريناج، كتاكد بلي هنا كاين النيميرو ديال اف بي او ديالك باغ ديفو ولا نون ديالك ولا البرينون كيكون كريي هنا يمكن مكتوب هنايا. من بعد كدير الي تاب 1 سور 4 ولا 1 على 4. عندك 4 ديال لي زيتاب. من بعد كتختار هاد السيد هذا واش راه مرا ولا راجل. الا كان مرا كتختار كتكليكي هنايا، ولا كان راجل كتكليكي هنايا. بالنسبه نديرو راجل. هنا كتكليكي مثلا كدير لو نون ديالو. من بعد كتجي الي تاب 2 سور 4. هنايا كتشوف لادريس ديالو فين كيسكن هويا. لادريس تقدر دير لادريس قصيره قد ما كانت قصيره قد ما مزيانه. مثلا لادريس اللي غادي تليفري ليه فيها السلعه، غو مثلا زيدي نيميرو 23 ابارتمون 2 مثلا تمارا مسيرة. سي بون. هنايا كتختار لا ريجيون اللي فيها لو كليون ديالك. في هاد الحالة غادي نختارو تمارا. من بعد كتسيليكسيوني اون فيل. تمارا فيها بزاف ديال لي فيل على حساب لا ريجيون اللي هو ساكن فيها. مثلا السيد هذا في المسيرة غادي نديرولو تمارا المسيرة. نيميرو التليفون كدير نيميرو التليفون ديال لو كليون ديالك. مثلا ادريس ميل الا كانت تبارك الله ما كانش ماشي مهم الادريس ميل بزاف. تقدر نيميرو التليفون اللي غادي كونتاكتيو لو سياج باش يكونوا غيديولو لا كوموند ديالو. من بعد كتجي كدير الي تاب 3 سور 4. هنايا كتاكد من لي كوردوني اللي دخلتي كلهم باللي راهم صحاحين، باللي راهم مزيان، كلشي راه هو هذاك. وكتجي هنا ديكلاراسيون سور لونور. ديكلاراسيون سور لونور هنايا ضروري خاصك دير. هذه هي لا سيناتور دو كونطرا مع فوريفر. كدير جو سي سيني مسيو محمد سباعي مثلا كونديدا ديستريبيوتور اي تو تا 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 تا. وهنايا عاوتاني كدير جو سوي داكور افيك لو كونتوني دو سي سيبور. من بعد كدير كونتيني لانسكريبسيون. كتجي هنايا هادي اللي مهمه. هاد السيد اللي غادي يبدا معاك واش
غادي يبدا ك اف بي او. صافي دير واش غياخد لو باك جو تو اف بي او ولا بيرفكت ستار، ولا غياخد دو سي سي او شوا، اولا غيبدا نوفو كليون. نوفو كليون هي هادي نوفيس، كتكوشيها هنايا، كتختار نوفيس وكتهبط لهنايا وكدير فيناليزي مون انسكريبسيون تو سامبلومون باش كيعطيونا لو نيميرو ديال اف بي او ديال لو كليون. هادي هي لاباج ديال النيميرو ديال اف بي او ديال لو كليون بالمود باس ديالو هو هذا. الوغ هنايا باش غنديرو اون بتيت ديمونستراسيون، هنايا قيدنا لو نوفو كليون. من بعد كي كنديرو مثلا هاد السيد هذا راه بغا مثلا كنرجعو لديك forever living بوان اف ار ليطاب الاولانيه وكنديرو ماي forever بحال غنتكونيكطاو حنا وكنديرو لو مود باس النيميرو ديال الاف بي او ديال لو كليون اللي عاد قيدنا دابا كندخلوه. وهنايا راه كاين فيه لو ماجيسكول وفيه لو مينوسكول. ضروري خاصنا نراعيو هاد الشرط هذا ديال الماجيسكول والمينوسكول باش كيدخلوا ليسباس ديال لو كليون ديالنا اللي هو محمد سباعي. فوالا هذا هو ليسباس ديالو. من هنا من هاد ليطاب هادي كنجيو لهنايا الكوموند وكنديرو بوتيك اون لين. بوتيك اون لين كنجيو هاد السيد مثلا باغي مثلا كور دالوي، كور دالوي باغي كيدز، كنطابيو كيدز، وباغي برايت، وباغي ستيك، وباغي افوكادو سو. الوغ هذه هي لا كوموند ديال السيد ديال النوفو كليون ديالنا. كنتاكدوا اول حاجه باللي راه فايته 02 سي سي. ثاني حاجه لو بري ديالها هو 997.50. من بعد كنجيو كنديرو كنختارو هذه سوا كنخليوها سوا كنحيدوها على حساب الاختيار. انا شخصيا كنحيدها وكنخليها كل مره على حساب، كنخليها في لو كونط ديالي وفي لو كونط ديال لي كليون كنحيدها. الوغ هنايا تيجينا النوفو توتال هو 787. من بعد تو سامبلومون كنديرو تيرميني ما كوموند. من بعد ما كنكونو تاكدنا من لا كوموند ديالنا، هنايا اللي مهمه كنجيو لهنايا عندنا ثلاثه ديال لي كاز. واش غوتخي او ماغازان الا بغيتي تمشي تاخدها له من الماغازان، ولا ان بوين دو ريلي الا كان فشي مدينه اخرى وما عندوش لادريس الاكزاكت ديال دارو كتعطيه لادريس ديال شي بوين دو ريلي. وكاينين لي بوين دو ريلي بزاف في المغرب. كنديرو ليفريزون ا دوميسيل الا بغينا نصيفطوها له للدار كنسيليكسيونيو هاد القضيه هادي وكنختارو المدينه هو فين كاين بيان سور. الا كان فشي ادريس اخرى من غير هذيك اللي دخلنا له في لو سيت كنبدلوها، كنعطيهم لادريس جديده. ولا كان التليفون ديالو ماشي هو كنبدلوه وكنعاودو نكوشيو هاد القضيه ديال ليفريزون ا دوميسيل، كنعاودو ناكدو عليها وكنجيو كنديرو فاليدي ما كوموند تو سامبلومون. فاش كنجيو نديرو فاليدي ما كوموند كيعطيونا لا فاكتور اللي فيها 30 درهم ديال لي فراي د ليفريزون والنوفو توتال اللي هو 817 درهم. هنايا كنجيو كنختارو لو مود دو بايمون. لو مود دو بايمون اللي هنايا سوا كنا غادي نخلصوها حنايا دابا قبل ما زعما ما نصيفطوها له، راه كنديرو ليها بايمون باغ كارت بلو الا كنصيفط لينا السيد الفلوس، اولا كنديرو ليها بايمون باغ كونطخ رومبورسمون ولا بايمون على ليفريزون ولا سي او دي كاش اون ديليفري. كنختارو هاد بايمون باغ كونطخ رومبورسمون على ريسيبسيون د لا كوموند وكنديرو فاليدي ما كوموند وكدوز لا كوموند ديالنا بكل اريحيه. وكنعيطو للسيد كنقولو فوالا راه لا كوموند ديالك راه غتوصلك، راه ديجا تليفرات وغتوصلك من هنا 24 ساعه على حساب الا كان في نفس المدينه. الا كان خارج المدينه كيرد البال مع التليفون كيوصلوا ان ميساج قبل ما كتوصلوا لا كوموند ديالو. هذا هو اللي كاين والسلام عليكم.